اصحاب الباديه، شوف شوف شوف، جبت لكم واحد الفكرة ناضيه الصراحه. شواري ناضي تقدو غير من البوطات، شي بوطه كبيرة اللي عندك خاوية غتقطعو. شوف ما شاء الله كيفاش داير. شوف انت الطريقة كيفاش كتقطعو بلهمون ولا بالموس، كطراسيه. وشوف انت شوف كي داير، شوف شحال غيهز لك ديال الحوايج. شوف احسن من داك ديال القصب. هذا غيهز لك الحاجة وما تهرس ما والو. الا كانت عندك شي حاجة اللي بحال هكا، المهم شي حاجة اللي غتهز فيها نتايا عندك كتخاف على تهرس، هاد الفكرة غتنفعك بزاف. شوف انت غير الشاليم وقطعو هذاك، سخنو، دار ديك الخشبة الوسط باش تبقى ديك البلايصه مسرحه. ها انت في التالي كيضرب لها خشبات، ها هي ناضيه جاهزة. شوف دابا هادو راه كيخدمو فيها، كيهزو فيها الفواكه داكشي باش يديروها للماطر. هي راه زوينة تخدم بها الموتور ولا ديرها للبهيمه ولا اللي كان. شوف ها انت هاد البلاصة هادي كيصنعو فيها هاد اللعيبات هادو بزاف. شوف ما شاء الله على فكرة شحال زوينة. شوف ها انت صراحة هاد الفكرة هادي الله الا برافو عليهم، طاحت عليهم فكرة يا سلام. ها هما مشاو دابا للخدمة. اخوت ما تنساوش المتابعة وشي.